السلام عليكم، هلا والله حبايب قلبي، شلونكم؟ ان شاء الله كله بخير. رجعت لكم بمقطع اسطوري. طبعا حبايب القلب، بهذا المقطع راح العب mode الحمولة. تدرون حاليا الاحداث اللي صايرة بالشرق الاوسط، الدنيا مشتعلة، فمحتاجين الى اجواء مثل اجواء mode الحمولة. فحبايب القلب، جبت لكم ضيف بهاي الحلقة اللي هو حيدوري. حيدوري، رحب بالمتابعين. هلا والله شباب، شلونكم؟ طبعا يا حبايب القلب، قبل لا ننزل لل game، اللي اريده من عندكم تضغطون زر ال like والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. يا حبايب القلب، اهم شي تفعيل زر الجرس حتى اول ما انشر الفيديو قبل يوصلكم اشعار، فاللي اريده من عندكم تفعلون زر الجرس. ويلا على المقطع، مشاهدة ام الممتعة. طبعا يا حبايب القلب، نزلنا بال game. اويلي يابا، اويلي اويلي اويلي. طبعا شباب، ورب الكعبة اخر مرة يمكن لاعب mode الحمولة قبل سنة، يعني ما ادخله نادرا، فهسه ان شاء الله راح نجربه. وعجبني العب هذا ال mode لان على الاحداث اللي قاعد تصير بالشرق الاوسط، يعني افضل اجواء هي اجواء mode الحمولة. واي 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 واي، اويلي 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 اويلي، يا ربك، شوفوا الطيارات شباب، ال F-16، اويلي. طبعا يا حبايب القلب، نزلنا بال game، واماكن تواجد الطيارة ال F-16 هنا يا شباب، وهنا ايضا، وهنا ايضا، يعني بالمطار وقريب على ال school وبهاي المنطقة اللي على الشاطئ تقريبا يم البحر. فراح ننزل اقرب وحدة، هاي اللي يم school يا شباب. اتوقع تأخرنا بالنزلة، بس no problem، ليست مشكلة. حيدوري حبيبي، اول ما ننزل تدري شو يسوي؟ قبل روح على الطيارة، اصعد بيها وخلي القيادة يمي، ما عليك. شباب، يقول له ما اعرف اسوق، راح ننزل وراح اعلمه شلون تصير السياقة على اصولها، لان اني سابقا كنت سايق شباب، سايق مال طيارات. ايش بيكم؟ كنت طيار حربي شباب انا. لا، اخذوها اخذوها، يا الله، اخذوها اخذوها. اوقف بروح امك، يلا يلا يلا، خلينا ناخذ سلاح. اخ راسي، جعصانه جعصانه، الله شاهد. يلا شباب، ال game الاول شنو حيدوري؟ تجربة، تمام؟ المراجل تبين بال game الثاني. طبعا حبايب القلب، هذا ال game الثاني، وان شاء الله بال game الثاني، تمام، راح ننزل نفس المكان لان اريد اخذ نفس الطيارة يا شباب. ال game اللي راح ما لحقنا عليها، صوت النزلة يا شباب، فهسه ان شاء الله راح نجيبها لان نريد نستمتع شباب، نريد نقاتل ونهجم بالطيارة ال F-16. حيدور، جاهز؟ تمام. اول ما نصعد اربط حزام الامان، لان انا راح اسوق سياقة متهورة، تمام؟ يعني قبل اطير بالسماء واضرب دقلات بالسماء، يعني اليوم full كلات. خليها يمي، خليها يمي. يا رب النزلة تكون سريعة. راح احاول انزل يعني اسرع ما عندي. المشكلة انا ما حافظ مكانها بالضبط. هاي جواية، شوفوا انا وين مأشر وهي طلعت جواية، فمكانها شوية تيه، لان انا ما العب mode حمولة نادرا جدا. اخر مرة لعبتها قبل سنة الحمولة. هاي هي، هاي هي. تأخرنا تأخرنا والكعبة، لا حول الله. شبابنا طيبة، شنو الخطة؟ توقف بروح امك، خذ هاي السكينة من عمك. اخ راسي، بس خلنا ناخذ سلاح، خلنا ناخذ سلاح. رجعت امك لك، حتى سكينة ما عندي. شنو هاي بوبجي؟ حيدور، بشاربك بشاربك حيدوري، ريحني يا عمري يا حيدوري، يا قوتك يا حيدوري. وراك وراك وراك. Watch out! منا منا منا، ايدك ايدك. هاي شنو هاي شباب؟ والله طبعا شباب، شو يقول ابو المثل؟ طبعا احنا نعرفها كلنا، الثالثة ثابتة يا شباب. ال game الثالث ثابت، تمام حيدوري؟ ال game الثالث شنو؟ ال game الثالث ثابت، يعني بال game الثالث احنا راح ناخذ الطيارة ونتونس، لان هي ثلاث محاولات شباب، هي مبينة، يعني اول وحدة، ثاني وحدة، الثالثة، الثالثة 100%. يلا يا ابطال، بالثالث، ال game الثالث. ويا شباب، كنا ندري هي ثابتة بالثالثة، فإن شاء الله بهذا ال game هي ثابتة. حيدور، شد لحيلك، وما اريد احكي واهايط واقول لك اربط حزام الامان وهاي السوالف، راح تشوف اللعب، تمام؟ يا الله شبابنا، ورب على هذا التعب استاهل like. والله اذا ما تعطوني لايكات يا شباب، والله شباب ربكم، المقطع السابق 12 الف مشاهدة، 1000 like، ليش هيك يا شباب؟ فالكل يضغط لايكات، وبسم الله الرحمن الرحيم. يا رب يا رب يا رب عليك، يا رب عليك، يا رب عليك، يا رب يا رب يا رب يا رب. اي عافية حيدور، اخذ هاي. يا رب اصعد حيدر، اصعد حيدر، اصعد حيدر، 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 حيدر. Our vehicle is smoking. ولك تريد تقصفني؟ Help! طبعا يا حبايب القلب نزلنا بالمحاولة رقم 999. هذا يا شباب اللي لابس اسود هذا عبودي، نازل علينا stream snipe عبد الله يا شباب. الله شاهد، هذا عبودي يا شباب، عبودي نازل علينا stream snipe. هاي المحاولة رقم 999. وين راح ننزل يا شباب؟ طبعا وين هاي البيوت؟ دائما اتيهها يا شباب. هي هاي هنا، نلقى الطيارة. ما اتوقع هاي البيوت، تمام، اتوقع هنا. اي شباب، هنا هاي، هنا طيارة زين، وهنا طيارة يم school بالمطار، طيارة شباب يراد لها تفكير. فالطيارة okay راح نروح لهاي القريبة، شي يصير خيصير. حيدوري وياي، تمام. يعني شنو؟ يعني الوضع لوز. عبد الله نازل علينا stream snipe، يقول لك عبود تنزل علينا stream snipe. تخيل التواصل لحد هاي اللحظة من مشاهدة هذا الفيديو لسه ما حاط like. يا اخي ليش؟ بس فهمني ليش ما حاط لحد الان like؟ حط like ما تخسر شي. حط. هاي سيارة، ها سيارة وصلت قبلي، لا وصلت قبلي شباب، ما مقسوم. خلينا نحرق هذول. عوفة عوفة حيدر، تعال طب، تعال طب. تعال طب. اوه الله ياخذه. تعال حيدر، تعال حيدر، حيدر تعال. در ما عندي شي قاذفة فد شي، اقوى شي عندي AK. تعال تعال تعال، نزل نزل يا رب ينزل، اريد ينزل حتى علسه. شوفوا شوفوا شباب، الله لا ينطيك العافية. تعال حيدر تعال. لا تقول لي يجي منا، لا تقول لي يجي منا. لا الكعبة، قوم حيدور قوم. لابوت هليكوبتر. هذا يمكن عبود، والله سوالف عبودي. هذا يمكن عبد الله بالهليكوبتر جاي stream snipe. ابلع. لا والله مو عبود، عبالي عبود. هذا بالطيارة وين؟ اوه هذا يجي. طب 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 ولك حيدر، طب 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 ولك طب. هذا يمكن عبود. اي هذا عبود. تعال عبد الله، سوف احرقك في نار جهنم يا عبد الله. تعال عبد الله، يلا اصعد اكلها. الضحكة الشريرة. لا finish روحه، يبلع عليك، نازل علي stream snipe. سمع الصوت طق هناك. اصعد اصعد عبد الله حيدر. طبعا يا حبايب القلب وصلنا لنهاية هذا الفيديو الجميل. طبعا هذا تقريبا اكثر فيديو تعبني بالتصوير، لان والله تعبت ايش قد ما دورت على الطيارة، بس للاسف الشديد ما صار الحظ، شباب ما اخذنا الطيارة. ان شاء الله على المقاطع الجاية اذا تحبون هيك فيديوهات لا تنسون زر ال like والاشتراك يا شباب. اذا وصل هذا الفيديو عدد لايكات حلو وتريدون اسوي جزء ثاني واجيب الطيارة واطير بيها واقتل بيها، صعدوا الفيديو هذا باللايكات، واشوفكم الفيديو القادم. مع السلامة.